السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Azul fellawen، رافع معكم. Bonjour messieurs dames، bonsoir. شوف، احنا on est contre la torture، c'est-à-dire les gens qui ont torturé هاد السيد ولا كيما يقولوا اغتصبوه ولا لازم يخلصوا، هادي لا كلام عليها. باش نتفاهموا مليح، الناس تكتبي تقول لي انت راك مع la torture. Non، مانيش مع la torture. انايا انا je dénonce la torture هادي. Je demande juste الانسان كي يهضر حاجه، les avocats تاعو كي يهضروا لازم يجيبوا des preuves بلي déposaw plainte à l'époque نهار طيحوه. Est-ce que déposaw plainte؟ الى déposaw plainte يورونا la plainte هادي. C'est une question de travail professionnel تاع un avocat. ما راناش نقولوا حنا parce que هاد l'affaire هادي elle a pris de l'ampleur partout international، والناس راهم ينفخوا فيها باش يديروا الفوضى. كلمة حق يراد بها باطل، دي القضية اللي نهضروا فيها. Donc حنا on est contre la torture، بصح dans les pays qui se respectent، quand il y a quelque chose اللي صرات لازمك تجيب les preuves، sinon ما يستعرفوش بك même هنايا وين تحب هكذايا، c'est tout. هذا ما كان. انا ما نقول sûr ضربوه هكذا، هذه officiel. نقول ديما نكرهاش la police تاعنا، كيما يقولوا كي يحكموك ولا يقدروا يضربوك ولا، mais باش تقول لي اغتصبوه وكذا تجيب لي les preuves خويا. ما نقدرش انا نحكم مع الناس هكذايا. حنا on dénonce، c'est les avocats تاعو qui sont incompétents، فهمتوا؟ ما راناش مع la torture، mais بصح لازم نتوما تقولوا بلي حنا رانا مع البلاد، حنا نحبوا البلاد، حنا ضد الدولة بصح مع الجزائر. OK، انا معاكم في هذا الشيء. تقولوا contre الحكومة تاعنا ماشي مشكل، contre العسكر دبروا راسكم، بصح تحبوا بلادكم. ما تحبوش واحد يجيب لكم l'ennemi للبلاد، يدخل لكم l'ennemi للبلاد هكذايا. شوف هذا ال site ديالو هاوليك، هذا هو، non c'est lui، non ولا ماشي هو؟ Miss اي دولار كاتب هنا باليهوديه ب l'hébreu، راك تشوف، ماشي français ماشي l'anglais ماشي كدا، l'hébreu. Y a pas de problème، ينجم يكتب ب l'hébreu، ما لغة حب عجباتو ولا كتب، c'est pas un problème. Problème وين راه؟ الناس اللي راهم يقول لك بلي هذا ما دار والو وكذا، c'est possible، انا ما عنديش les preuves دار ولا ما دارش. بصح شوفوا كيفاش تقدروا تفهمونا. هنا يقول لك a travaillé، راكم تشوفوا هنايا a travaillé، هاي لك وين خدم، هاو الموساد، راكم تشوفوا W موساد، كليكيو عليها، هايا كليكيو عليها. هو راه يقول ماشي انايا، انا ما قلتلكش يخدم مع الموساد، هو يقول لك a travaillé. هاي نروحو FR، OK نقراو. شوف les carrières نقولوا لهم، OK هاي نروحو هنايا نصيبو بالعربية، نديرو d'abord l'histoire ديالهم. OK هاهم اللي كاع تاع الموساد اللي جازو على الموساد، راكو تشوفو هاو le dernier 2016، directeur du موساد، هاو le signe تاع الموساد. هادي جبتها هنايا من la page ديالو. OK ويقول لك كيفاش يريكريتيو، tu vois carrière ماشي هنايا، شوف contactez-nous، ها باش تكونتاكتيهم. هامليك welcome، bienvenue sur notre site، rapide contact كدا، هادي تك تك، هاو تحط اسمك من كدا وتخدم معاهم، فهمتو؟ واش تخدم معاهم؟ هما يقولوا واش تخدم، دير الفوضى مثلا في البلاد، تحكم les photos تاع des sites، تروح للصحراء touriste تحكم les photos تاع les sites gaziers تاع beaucoup de choses، tu vois. Donc هاد السيد هدايا هو راه يقول بروحو ها a travaillé، هاي ديك a travaillé، هو يقول لك j'ai travaillé. OK هادي هي c'est تاع la كنيسات، une organisation تخدم مع la كنيسات، ها il fait la promotion de l'État israélien. اللي هما ديالنا وعلى بالكم بها، ماذا بهم يطيحونا مع المغرب دركا، surtout دركا مع المغرب. هاي شوف، donc حنا كي تقول لي مثلا عذبوه، نقول لك je suis contre التعذيب ديالو، bien sûr je suis contre، c'est l'image de l'Algérie qui est en jeu، OK. هنا يقول لك تل افيف، de تل افيف، تل افيف اسرائيل. هاد la page هادية n'a pas fonctionné، la dernière publication c'était le 25 novembre 2019. ماذا بيا les avocats تاعو ولا الناس اللي يقول لك ما دار والو، انا ما ن accuser بحتى حاجه. انا وريت لك la page تاعو، قلت لك واش راهو يخدم، c'est-à-dire اللي يحب يفهمنا، l'avocat ديالو ولا عبد الغني بادي ولا واسمو بوشاشي. Bon، بوشاشي يخدم déjà معاهم مع l'ANED، donc l'AND ولا l'ANED، donc هذاك ما عنده ما ي expliquer لك، هذاك déjà هو راهو داخل في هذه المعمعة هذه، tu vois. هذا c'est le site ديالو، هام les photos تاعو، هام les photos تاعو هاوليك، OK. واش داه لهاد الشيء؟ واش داه لهاد الشيء؟ هادي la page تاعو، هاو les photos اللي دايرهم، داير شي كيفارا، كلي شي كيفارا راح يقول مع الموساد وحياتو كاع يحارب في الامبرياليه. Donc ماذا بيا فهمونا برك، قولوا لنا est-ce que هاد la page مدرحه ولا ديالو، ولا قولوا له هو répondez، ما يقدرش يقول لك ماشي ديالي. OK، تهلاو في روحكم هكذايا. La prochaine fois ما تهموش الناس، تقولوا انت راك مع la torture وانت راك تحامي على الدولة. انا نحامي على الجزائر، انا ليا انايا هذا داير غلطه كبيره، c'est-à-dire il faut يفهم روحو امام الشعب الجزائري هكذا. الا كان تاع الصح ما داروا فهمنا وشنو هو travailler مع الموساد. تهلاو في روحكم، السلام عليكم.